السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله هنا كما كتشوفوا فغنشارك معكم هذا العصير هذا اللي كيجي لذيذ بزاف وزوين صراحه، كيجي خاطر وهذا صراحه عنده واحد المذاق ديالو غزال وبدون سكر، ما فيش سكر. فكنتمنى انه الاعجاب ديالكم وكنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنقول لكم ما تنسونيش من دعم القناه. هنا اول حاجه عندي هنا 3 الحبات ديال البطاطا حلوه، فانا هنا غادي ندير غير واحد الكميه قليله، ولكن هذه الكميه دي راه غادي تخرج لي واحد الايطرو ديال العصير. هنا غادي نقشرها كما كتشوفوني البطاطا حلوه هذه. وهنايا كتمشي هنا هاد العدد ديال البطاطا راه تيبقى على حسب العدد ديال الافراد اللي كاينين في الدار. هنا من بعد ما قشرتها فغادي غسلتها، ودابا غادي نقطعها هكا مكعبات. صافي هنا غادي نديرها فوق البوطه تطلق. هنا غادي نقشر 2 ليمونات، اللي كنحيدوا له دوك الخيوط اللي تيكونوا الفوق. ممكن نحاولوا ما امكن نقشروها قد ما لقينا نحيدوا منها دوك القشور اللي كيكونوا الفوق، ودوك الجليس تكون شويه كاغليظه شويه الفوق نحن نقصوها. صافي المهم انا هنا بعد ما قشرت الاخرى فهنا غادي نقطعهم حتى هما طريفات صغار. انا راه كنحيد هذاك القلب الوسطاني. صافي انا غادي نقطع الثانيه حتى هي بنفس الطريقه كما كتشوفوا. صراحه هذا العصير كيجي غزال زوين كنتمنى انكم تجربوه. المهم بعدا انا عجبني. هنا عندي 7 الحبات ديال التمر، فغادي نحيد لهم داك العظم ديالهم. هاد البطاطا حلوه يعني راه كيدار بزاف يعني الطريق ديال العصير فيها. صافي هنا من بعد ما سلقات لي البطاطا فغادي نخليها حتى غتبرد واحد شويه. صافي هنا من بعد ما شويه تقريبا بردات مابقاش سخونه بزاف كما كانت. صافي المهم انا غنديرها هنايا في هذا الاناء هذا. هنا غنزيد لها دوك 7 الحبات ديال التمر باش يبقاو مرقدين باقي في داك شويه السخونيه اللي بقى في الماء، يعني هكا يترقدوا. صافي غنخليهم حتى يبردوا مزيان. صافي من بعد ما برد ليا داك البطاطا مع داك الماء فكنزيد لها داك الليمون. من بعد هنا غادي ناخذ بنانه وغادي نزيد نضيف لها واحد البنانه هنايا. فهنايا هذاك الماء اللي سلقتها فيه راه ما لحتوش، فانا راه هو فاش غادي نطحنو. ما هنا تقريبا ماشي يمكن كنظن شي نص لتر ديال الماء اللي فيه. صافي هنا من بعد غادي نطحن هنايا. هنا كما كتشوفوا راه ما درت فيه لا سكر، يعني ما كاينش ما ضيفاش فيه كاع السكر بالمره، فغنكتفي غير بديك الحلاوه ديال التمر وديال البنان فقط. والبطاطا اصلا حلوه راه حتى هي حلوه، والليمون حتى هو راه حلو، يعني لا داعي واحد انه يضيف السكر. فكان هذا هو كما كتشوفوا، كان هذا هو الشكل ديال العصير. وهنا كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا تقولوا لي شنو كاين. اللي جربتو فيكم تقول لي شنو كاين. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى دائما التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.